هنعمل بلح البحر بالخضروات المشويه. هنعمل ايه بقى؟ اهم حاجه لما تشتروا بلح البحر او الجندفلي او اي حاجه من الصدفيات دي ان انتوا تجيبوها وتحطوها في اناء واسع وتسيبوا عليها ميه لغايه ما تفتح كلها. اللي تفتح نستخدمها، اللي ما تفتحش ما نستخدمهاش، بس كده هو ده المعيار. طيب ايه الوصفه وايه المقادير؟ بلح بحر منقوع زي ما كنا بنقول، طماطم مشويه وفلفل مشوي، توم مشوي، عصير ليمون، وسبع بهارات. هل ينفع سبع بهارات مع السمك او مع السي فود؟ تنفع بس بكميات بسيطه. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه بالظبط. انا هاجي هنا حطيت الطاسه او الحله على النار. هعمل ايه؟ هاجي اجيب البلح واخد شويه كده محترمين من الزيت، اسيبهم كده يسخنوا، وبعدين اشوف لو في اي ميه. في عندي شويه ميه لازم اصفيهم في الحوض. هروح الحوض هنا واصفي الميه دي، مش عايزها، زي الفل. واجي هنا ابتدي انزل بقى بلح البحر ده. خلي الاتنين دول كده جنبي هنا احتياطا، واروح ماسك البلح ومنزله هنا. رشه ملح ورشه فلفل اسود، وادي تقليبه كده حلوه. طب ازاي بقى يستوي البلح ده؟ هقول لكم انا حالا ازاي يستوي البلح ده. لازم يكون في سائل يبخر سنه مع حبه صغيره جدا من التغطيه. فهاجي هنا رش كده رشه ليمون صغيره، واجي هنا لمده دقيقه ونص بس. هروح مغطي كده بفويل، ومش لازم اغطي باحكام، تغطيه متوسطه كده بس عشان بس اطمن ان هو استوى كويس. حلو، نرجع ده ورا ونشوف هنعمل ايه تاني. عندي بقى خضروات مختلفه كنا شاويينها. ايه هي الخضروات دي؟ طماطم وفلفل وتوم. التوم ده بس مهم بالنسبه لي انه انا هاخده واروح جاي هنا كده. ده توم ايه؟ ده توم مشوي. هاجي بصوا بقى هعمل ايه. هشيل كده الجزء ده، الجزء الناشف من التومه دي، بشيله كده ببطء، مش عايز اعمل جامد عشان ما اطلعش العصير او الخلطه بتاعت التوم، مش الخلطه، ال المحتوى من التوم المشوي. هنشوفه حالا دلوقتي، هنشوفه ازاي. هاجي هنا اوريه لكم اهو. هاجي هنا كده وامسك التوميه دي. بص كده يا ابو حميد، بص بقى هعمل ايه. هضغط كده شويه وانزل بقى الحته اللي نزلت دي هنا، وبعدين الف التوميه كده واروح ضاغط اكتر من هنا. هتروح منزله بقى. بصوا نزلت ايه؟ نزلت قلب التوم بعد ما اتشوى. هو ده اللي انا عايزه هنا. خدت كده قلب التوميه دي، لو في اي قشر او حاجه هشيله، واكمل كده ايه، اخد بقيه قلب التومه دي زي الفل. يبقى انا كده خلاص خدت قلب التوم المشوي. هغسل ايدي وارجع لكم نشوف هنعمل ايه تاني. عندي خلاص قلب التوم اهو، هو ده اللي انا كنت محتاجه. خليه هنا كده جنبي، واجيب الطماطم المشويه دي هقطعها 4/4. الطماطم دي عباره عن طماطم حطيناها في الفرن بس كده، حطينا عليها رشه زيت وملح وفلفل، مش اكتر من كده. وهجيب بقى الفلفل ده، هاخد كده، مش عايز اشيل بقى المره دي او في الوصفه دي مش محتاج اشيل جلد الفلفل زي ما هو كده اهو. بصوا، واخد عندكم فلفل اخضر بس، فلفل حامي كمان تقدروا تعملوا فيه كده زي ما انتوا حابين. ودي فلفلايه خضراء. هفتح هنا على البلح واروح جايب الخضروات، طماطم المشويه مع الفلفل، وندي تقليبه كده. الله على الريحه، الريحه حلوه جدا. كده كده الخضار ده مشوي فمش هياخد وقت في اللي احنا بنعمله ده. التقليب ده هينتهي حالا دلوقتي. المهم بس بالنسبه لي اني اخد التوم بقى، ده اللي هيدي الطعم الحلو قوي الوصفه دي، التوم المشوي. هاخد التوم المشوي
وانزله هنا كده وادي له تقليبه. اول ما يلمس القاعده بتاعت الطاسه تحت او بتاعت الحله تحت هيطلع الريحه بتاعته، والوصفه كلها هتبقى مليانه بالريحه دي. اخر حاجه هعملها رشه صغيره من السبع بهارات، رشه صغيره جدا، تقليبه اخيره، وبعدين تاني مره تلسع من نفس الحله دي. وبعدين خلاص دلوقتي هقدر انه انا ابتدي بقى اغرف الوصفه دي. اجيب لها بس طبق كده مناسب، وبعدين نخش على طول على غرفها. يلا بينا. يلا هاجي هنا وهبتدي انه انا هبتدي كده ايه اقدم واغرف بلح البحر بالخضار المشوي. الريحه بتاعته عبقريه جدا، طعمه كمان هيطلع حلو جدا. هتجربوا انتوا بقى وتقولوا لنا. طبعا بقى وصفه زي دي كده تتاكل بالايد بقى على طول، مش محتاجه بقى ولا شوكه ولا سكينه ولا الكلام ده. يلا بينا. بس كده حلو قوي. ناخد بس اخر واحده دي عشان كده ايه تترميش، حرام. حطها اهي. يلا بينا. بصوا كده بقى على السفره، بص كده يا محمد على السفره بصه. دي الوصفات اللي احنا عملناها النهارده. اللي انتوا شايفينه دلوقتي قدامكم ده بلح البحر بالخضروات المشويه.